السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أرجو من الله أن تكونوا جميعا في أتم صحة وعافية. لو بتشوفوا القناة لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وده عن طريق الضغط على زر الاشتراك الأحمر. بعد كده علشان توصلكم الحلقات والوصفات بعد نزولها مباشرة فعلوا علامة الجرس. لو عجبتكم الحلقة دعما للقناة اعملوا لايك أسفل الفيديو. لو حابين تفيدوا غيركم اعملوا شير للحلقة علشان الكل يستفيد. هنقدم لحضراتكم النهاردة مشروب جميل جدا. المشروب دوت بيعمل على علاج أمراض كتيرة جدا، على رأسها أمراض الجهاز التنفسي وبعض الأمراض الروماتيزمية. وهنقول لحضراتكم تباعا وسريعا إن شاء الله إزاي إن إحنا نستفاد من المشروب دوت وقد إيه الفايدة اللي هناخدها. لكن قبل ما نقدم لحضراتكم الطريقة، حابين نقول يا جماعة إنه لا يعتد بالمعلومات اللي هنقدمها في الحلقة كمرجع طبي، وفي حالة القلق منها المرجو من حضراتكم دائما وأبدا وفي كل حال استشارة الطبيب. المشروب هنستخدم فيه مكون واحد فقط رئيسي وأساسي، وهو اللبان المر أو اللبان الدكر أو المعروف باللبان الشحري. طريقة عمل المشروب هي طريقة بسيطة جدا وسهلة. كل اللي احنا هنحتاجه هناخد مقدار ربع معلقة صغيرة من حبوب اللبان المر، وهنبدأ إن احنا نفضي عليها المقدار نص كوب من المية الدافية والمعدة مسبقا. وهنبدأ إن احنا نعمل نقع للبان المر في نص كوباية مية زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا زي ما قلت لحضراتكم دايما يفضل تغطية الكوب وقت عملية النقع. بعد كده بعد 5 دقايق تقريبا نبدأ إن احنا نصفي المشروب دوت ونبدأ نشربه. ممكن إن احنا نشربه معدل مرتين في اليوم، مرة على ريق الصبح ومرة آخر اليوم. وممكن إن احنا نشربه ده يوميا، وممكن إن احنا نشربه يوم بعد يوم وبنفس الطريقة. زي ما قلت لحضراتكم المشروب دوت يا جماعة ممتاز جدا وفوائده كتيرة. المشروب ده بيعمل على تطهير الجهاز التنفسي، وبيهدئ من السعال، وبيطرد البلغم، وبيقلل من الإفرازات المخاطية، وبيحافظ على صحة القصبات الهوائية، فبيساعد على علاج مرض الربو، وبيعالج الصداع والإنفلونزا. له فوائد كتيرة جدا ممتازة، زي إن هو بينظم الدورة الدموية، وبيقلل من ظهور حب الشباب، وبينظم من معدل السكر في الدم. كمان بيعمل على تسكين آلام الأسنان، وبيقوي جهاز المناعة، وبيسكن الألم في جميع أنحاء الجسم، فيمكن الاعتماد عليه كمسكن طبيعي. بيمنع تكون وتجمع الغازات في الجسم. هو مدر للبول، وبيطهر المسالك البولية، مهدئ للأعصاب، وبيساعد على الاسترخاء. فوائده عديدة جدا يا جماعة ولا حصر لها. وطبعا لو قعدنا نعدد في الفوائد الحلقة مش هتساع، وطبعا ممكن يتأذى المتابع الكريم من طول الحلقة. حابب أقول لحضراتكم إن أنتوا تقدروا تطلعوا على الفوائد على الإنترنت، فوائده كتير جدا وممتازة. لكن في نهاية الحلقة حابين نقول بس معلومة. آه، آه، لا يفضل استعمال اللبان المر لمدة طويلة، ولا يفضل الإسراف فيه، لأنه ممكن يتسبب في حدوث مشاكل في الكلى، وده في حالة الإسراف أو كتر استعماله بكميات كبيرة. يبقى أخيرا حابين نقول لحضراتكم استعماله يكون بكميات محدودة، وإذا كان في أي قلق من استعماله في حالة مرضية معينة يبقى من الأفضل دايما استشارة الطبيب في كل حال. شكرا لكم أعزائي المشاهدين على حسن المتابعة. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.